دائما الصلع والفراغات تكون بمقدمة الرأس. لدينا بهذا الفيديو وتلبية لرغبات الكثيرات من متابعات ومشتركات القناة بعمل وصفات عبارة عن حمام زيت لتحفيز نمو الشعر وتجديد نمو الشعر بمقدمة الرأس. طبعا مع الاستمرار على هذه الوصفات نلاحظ أن المنطقة كلها ببهر وتغطت بالكامل. طبعا حتى وإن كان هنا الصلع وراثي، علينا فقط أن نستمر ولا نيأس بعمل أي وصفة من بين هذه الوصفات التي سوف أقدمها بهذا الفيديو. أول وصفة نبدأ بها هذا الفيديو هي بالفلفل الحار، الحراق الحار وليس الحلو، توجد بالقناة وصفة كذلك بالفلفل الحلو، وهي كذلك كانت ذات نتائج رائعة وفعالة، حيث يتميز الفلفل الحار باحتوائه على أحد مركبات تحفيز نمو الشعر وهي الكابساسين. طبعا هذا المكون يلعب دور كبير في تحفيز الدورة الدموية إلى بصيلات الشعر، مما يضمن وصول الغذاء إلى الشعر. طبعا هذه الوصفة كذلك تساهم في تحفيز بصيلات الشعر النائمة، يزيد كثافة الشعر، إنبات فراغات مقدمة الرأس. من أهم الفوائد التي يحملها الفلفل الحار للشعر أنه كذلك فعال في زيادة طول الشعر، يعالج مشكلة الصلع لأنه ينشط الدورة الدموية في فروة الرأس ويزيد من نمو الشعر وإنباته. يملأ الفلفل الحار للشعر الفراغات الموجودة في مقدمة الشعر والتي يسببها التساقط المستمر، يطول الشعر. وكذلك هذه الوصفة هي آمنة حتى للرجال. طريقة عمل هذه الوصفة: نأخذ قرن واحد فقط من الفلفل الحار، يمكن استعمال اللون الأحمر أو الأخضر، ولكن قرن واحد فقط يكفي لكوب من زيت الزيتون، أي بالمعنى كأس زيت زيتون. نقوم بتقطيع قرن الفلفل الحار إلى قطع صغيرة بهذا الشكل، ونأخذ أي برطمان يفضل أن يكون من زجاج، وإن توفر داكن اللون نستعمل برطمان داكن اللون، ونضعها ونضيف عليها مباشرة كوب من زيت الزيتون، أو يمكن استعمال زيت جوز الهند أو زيت الأرغان أو زيت الذرة، أي زيت الطبخ الذي تستخدمينه بشكل يومي في المطبخ. وبعدها نحكم إغلاق البرطمان جيدا ويوضع في مكان مظلم بعيد عن أشعة الشمس لمدة 10 أيام، وبعدها نقوم بتصفية الزيت. وطبعا هنا يمكننا أن نستخدم هذا الفلفل أو حسب الرغبة، ونستخدم هذه الوصفة للشعر الفراغات. نركز على الفراغات، نطبق الزيت على فروة الرأس وعلى طول الشعر قبل الاستحمام مع تغطية الشعر بالكامل، ونتركه لمدة ساعة إلى ساعتين قبل الاستحمام، ثم نقوم بغسله بالشامبو المناسب. ونكرر استعمال هذا حمام الزيت إلى 3 مرات في الأسبوع. ومن الضروري أن نتجنب استخدام كمية كبيرة من الفلفل الحار، كما سبق وذكرت قرن واحد فقط يكفينا، لأن هذا الأمر قد يسبب حساسية في فروة الرأس، فيجب علينا التقيد بهذا المقدار. هذه الوصفة آمنة للحوامل والمرضعات والرجال كذلك. بالنسبة للأطفال نتجنب استخدام هذه الوصفة حتى لا تظهر أي حساسية عند الأطفال. صلاحية هذه الوصفة تدوم لمدة 6 أشهر، وبعدها يمكن إضافة كبسولة من كبسولات الفيتامين لهذا الزيت من أجل زيادة الفعالية، ومن أجل كذلك زيادة مدة الحفظ إلى سنة كاملة. ننتقل لعمل الوصفة الثانية. طبعا هنا نستخدم الوصفات حسب ما يناسبنا.
طبعا وكذلك حسب المكونات المتواجدة في البيت. الوصفة الثانية عبارة عن 6 فصوص من الثوم. إذا توفر لديك الثوم من النوع الذكر يمكن استعمال الثوم الذكر، كذلك ممتاز للشعر. ونحتاج لملعقة طعام كبيرة من الورد المجفف. نستخدم هنا أي نوع ورد متوفر عندك في البيت. يمكن حتى استخدام زهرة البابونج أو زهرة الكركديه كذلك في هذه الوصفة. نأخذ فصوص الثوم بقشرها بهذا الشكل، ونضيف عليها ملعقة طعام كبيرة من الورد المجفف. كما يمكن استبدال الورد المجفف هنا بالخزامة أو اللافندر. هنا دور الورد رائع للشعر، ينبت الفراغات ويطيل الشعر، وكذلك هنا إزالة تامة لرائحة الثوم. ثم نضيف زيت الزيتون لهذه المكونات. إذا كان الشعر به شيب، الشعر فيه الشيب، يمكننا إضافة لهذه الوصفة ملعقة طعام كبيرة من الميرمية للصوج، كذلك هي فعالة لإزالة الشيب. أو حتى يمكن إضافة قشر الرمان لهذه الوصفة إذا كان قلت الشعر به الشيب. نأخذ هذه البرطمان ونحكم إغلاقه، ثم نقوم برج البرطمان جيدا يوميا. يمكن رج البرطمان صباحا ومساء بهذه الطريقة، ويوضع في مكان مظلم وجاف. وبعد 3 أيام فقط يمكننا استعمال الزيت، ولكن لا نقوم بتصفية هذه المكونات، نتركها من أجل زيادة الفعالية. كما يمكننا إضافة كبسولة من كبسولات الفيتامين إي لهذه الوصفة، الفيتامين أو، لزيادة فعالية الوصفة، وكذلك من أجل زيادة صلاحيتها إلى سنة كاملة. وكذلك يمكن إضافة ملعقة من الزيت، زيت الفيتامين إي. فيتامين إي عبارة عن زيت وليس كبسولة، تكون بمقدار ملعقة صغيرة. أو يمكن كذلك إضافة الأوميغا 3 لهذه الوصفة. الأوميغا 3 لديه خصائص رائعة لإنبات فراغات مقدمة الرأس، تطويل الشعر، له فوائد كثيرة لا تعد ولا تحصى. هذه الوصفة كذلك هي آمنة بالنسبة لوصفة الثوم والورد، آمنة للحوامل والمرضعات وكذلك الرجال وحتى الأطفال الصغار. يمكن استعمال لهم هذه الوصفة، وصفة الثوم والورد، من سن 2 فما فوق. بالأخير لا تنسوا مشاركة هذا الفيديو مع باقي الأصدقاء كي تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.